محمد راح رقم ايوه ورسالة يمين وشمال هيبدا يقول السنه. يبدا السنه اهو هيتحرك سنه بس ايوه اهي بدا السنه. النزله دي مش هيقوم تاني عشان تركز معاه بقى. ثواني بقى حضرتك. ايوه خلي بالك هي النزله دي مش هيقف. هو بيصلي السنه العشاء دلوقتي. هو خلاص اشتغل. بيعدي واحد من جنبه. ايوه ماشي سليم. استنى بس يا حاج. خلي بالك بقى في النزله دي خلاص. بيركع بس مش في التاني في الاولاني. لا هي دي خلاص كده خلاص. وسجد لله عز بس وجل. خلاص كده هينزل مش هيقوم. خلي بالك بقى في الجومه دي خلاص كده كده خلصت. هذه كانت نهايه. لا اله الا الله. خلاص بقى وهو ساجد لله عز وجل. لسه بقى هتطول. هكون انا هرجع لك الله اكبر. واخد بالي منه. الله اكبر. يبعث يوم القيامه ساجدا. بسم الله ما شاء الله. شوف يا حليم. بسم الله ما شاء شوف الله. يا حليم. بسم الله ما شاء الله. افتح الراديو عشان اقفل. ثواني يا حاج. استنى يا محمود استنى. ثواني يا محمود. هو كده يا امير. خلاص يا محسن هو هيقوم ميت. انا هجي له بالكرسي هلاقيه ميت. انا قاعد هناك اهو جنبه. ثواني يا حاج. ايوه هبدا بقى اخد بالي منه من الظهر واجي له بكرسي. انت خدت بالك من السجود بتاعه. انا ورا ظهره طول عليا فخليت محمد ابو حسن هيجي واحد يخبط في ظهره الوقت. اشوف هو فين بس كده. لا خلص. خلاص. لان انا بعت واحد يخبط في ظهره بس لسه يجي لك الوقت واحد هيخبط في ظهره زي ما انا قلت له اخبط في ظهره. شوف يا بسم الله شوف يا لسه واحد هيجي. بص انا رايح للكرسي اهو. بعد ما هتحرك هيجي واحد هبدا اشاور انا اللي رايح اقعد اهو. ابدا اخد بالي من ظهره انه هيطول مطول كده. ايوه قعدت له انا كده بدات اشوفه بقى. هبعت لك واحد دلوقتي يخبط في ظهره. اللي هو محمد حسن قلت له اخبط الراجل اللي رقم ده. هيجي لك محمد حسن ثانيه واحده دلوقتي. انا باصص له انا اهو. بس انا يا جماعه عشان الموبايل خليك عمال هو لوحده خالص. بعد ما ابعت له واحد هيجي له واحد دلوقتي يخبط. لانه شوف بدا يطول ازاي. اهو شاورت انا هناك اهو هيجي محمد حسن اهو. هيجي له اهو هيخش محمد حسن دلوقتي بعد ما انا شاورت بيه اهو. اقول له اخبط بايدك. حسن فين؟ هيجي من هنا. انا بعته له انا بدات له انا. لا خلاص. دي في السنه دي. في السنه الركعه الاولى. بدا ياخد وقت. شوف طول كده. بعت انا اهو بعت له انا اهو. بنكش محمد اهو. بعدين قلت له طب سيبه وروح صلي بعيد عنه. ظهر الوضع. هيسيبه بقى خلاص. انا بدات اجور له الناحيه. طب هتسيبه ليه؟ ما بحسبه مع ربنا. قلت له طب سيبه يمكن هو محتاج حاجه بده يطول. محسن هو سليم في النزله. مش هيميز سليم. هو سليم اهو. ولو ميل يمين وشمال كنا فهمنا. سليم وثابت 100%. ومين اللي جا جوه؟ محمد ابو شحت هيجي له من هنا. حتى اقول له شوف ايه الوضع ده. هم مستنيه عشان ياخد ويروح منها. تعالى شاورت لمحمد واروح جاي ناقل الكرسي وجاي له جانبا. ومطول اهو محمد شحت راح له اهو انا بشاور له. هيخش يشيل على طول بقى. يشيل على طول؟ اهو يشيل على طول. لسه انا هاجي الكرسي بقى من هنا. انتهى الفيلم. بسم الله ما شاء الله. خلص خلص في الجامع يعني. خلاص يا عم. لسه انا لما اجي بالكرسي بقى انا قمت اهو اخد له كرسي. كله تم. خلاص كده بجيت كرسي. خلاص قعدناه مفيش. كده قاعد على الكرسي مفيش. قلت اطلع بره. طفطف بسرعه خلصت.